سوق جسر ديالى، محل اخونا الطيب احمد صافي، عنده هاي الاقفاص مال طيور الحب مال الفناجز، عنده اقفاص البلابل، هاي الخانات اقفاص البلابل، اقفاص طيور الحب، محل اخونا الطيب احمد صافي، وايضا عنده طيور مغرده. مشاهده ممتعة. هاي وجبة مال غنادير على شقد حبيبي؟ هذا الزوج على 45,000، زوج على 45,000. ذني حبيب، هذني الزوج على 50، هذني بيهن opaline، زوج على 50. ذني حبيب، هذني على 50 الصفر. محل اخونا الطيب احمد صافي. على جد اخويا؟ زوج على 50، عندهم الزوج على 45 وعندهم على 50. هاي الغنادير. هذني على شقد؟ زوج على 50. غنادير السود ذني، اسود على رصاصي، كلش حلو. على شقد ذني الفناجز؟ على 25 وبين على 20. بيهن الزوج على 20 وبيهن الزوج على 25. هاي الفناجز. والجامبو حبيب؟ زوج على 45,000. فناجز جامبو. هواي فينشات حلوة يم اخونا طيب احمد صافي. احمد صافي وخلدون ما يقصرون وياكم، اخوانكم طيبين. العادي على شقد؟ زوج على 10,000. فناجز عاديات زوج على 10,000. فنجز فراولة زوج على 20، فنجز فراولة. والحمام الملكي زوج على 30، حمام ملكي رصاصي زوج على 30. السلام ورحمة الله. على شقد اخويا؟ زوج 55,000. حمام مقنع افريقي على 55,000. الاسعار ان شاء الله بيها مجال. تعالوا لحمة الصافي والخلدون ما نقصرون وياكم. هذا حبيبي ايضا على 55، عسلي واحمر، زوج على 55,000. هذا الحمام اخواننا الاعزاء، هذا الحمام القمري، حمام الكريم. على شقد حبيبي؟ زوج 25 وبمجال. هذا القفص وهذا القفص الثاني، حمام الكريم. على شقد حبيبي؟ زوج على 15,000. والهولندي ايضا على 15. هاي خوش وجبة ما شاء الله، هولندي ابو عيون الحمر. هذا الاصفر. العاديات شيء قليل ان شاء الله، هالايام يجيبوا لكم ان شاء الله. هذني حبيبي، هذني الزوج على 20، بيه الليموني وبيه الابيض ابو عيون الحمر. هذا حبيبي، هذني الزوج على 20، شكري وتركيبه، زوج على 20. حبيب قلبي هذني على 30، rainbow، تركيبة ال rainbow، به ال rainbow مستوى ضعيف، به الرينبوات بنفسجيات وموفات، به الهاجرمو، زوج على 30. cockatiel زوج على 60، زوج على 60. هاي بيش وحدها؟ هاي وحدها ب 60. نثيه تكفحل هذا. والدره 150، زوج على 150. دره افريقية، طيور راكده مال محمية، ذني طيور راكدات مثل ما تشاهدون، لا يتراجعن بالسيم ولا يخافن. شاهد اخواننا الاعزاء. بلابل الوحشيات التك على 10,000. بلابل وحشيات تك على 10,000. البلبل العراقي، هاي البلابل الوحشيات تك على 10,000. هذا الفنجز المذبوح، هاي الفحله وهاي النثايه. على ايش قد حبيبي؟ زوج على 30. هذني النثايه وذني الفحله. طائر الجاوة ألمنيوم، زوج على 50,000. جاوة ألمنيوم. جاوة أبيض على ايش قد؟ على 35. والبلبلي؟ البلبلي والأبيض على 35. أيضا عندهم هاي الأقفاص إخواننا الأعزاء، الكناري، المعالف، الطوارة، الشقافة. هاي البيوت، المعالف، الرمل مال القطط، علاجات، خلطات، وجايتهم وجبة إن شاء الله، واعذرونا على التقصير. منورين الطيبين، صباح الخير والعافية، حياهم الله. طبعا أنا أتشرف بيهم. تحياتنا للحاضرين، تحياتنا أخونا الطيب حيدر التورنتشي متابعنا، صديق أثير، نتشرف بيكم شباب. على راس شباب طيب الطيب عبد الجبار منور. عمر حبيبي، صباح الخير والعافية، شلون اخبارك؟ عندنا هنادي اليوم، باكستانيات وهنادي، زوج على 15. ما صيد. هنادي وباكستانيات. فيهن ولايف، فيهن 10 ولايف. فيهن 10 ولايف. قفل على ايش قد؟ لا، بيعه واحدة على 10. بيعه واحدة على 10، وإذا تلقيط؟ زوج ب 15. تلقيط الزوج على 15. على ايش قد ذني؟ انا ذني الباكستانيات رزق قديم، زوج ب 10. زوج على 10,000. بزارق رزق قديم، بيعه واحدة. وذني حبيبي؟ هذني الزوج على 10. بيعه واحدة على 8. بيعه واحدة على 8، تلقيط الزوج على 10، وبخدمة الطيبين. ذني على ايش قد؟ والحمر؟ زوج 15. حمر الزوج على 15، بيعه واحدة ولايف. ولايف ذني الحمر، بيعه واحدة على 15. ذني حبيبي؟ بزارق امهات عيون السود، تك ب5، الزوج ب10. امهات عيون السود. ذني حبيبي؟ اي زوج 15,000. زوج على 15,000. زوج على 15,000. مرتب انت حبيبي. شاهد اخواننا الاعزاء حمام الخانات، زوج على 20 لبخ. حمام الخانات، زوج على 20 حمام الخانات. لبخ ذني، حبريات، بيتنجانيات، رمانيات، زوج على 20,000. ذني شادات، بيعه وحده، زوج على 8,000. العدد 8. حبيبي عمر، ذني حبيبي؟ هنداويات، زوج 20,000. زوج على 20. حمام هنداوي. وهذا المسكي، مسكي ب 5,000، مسكي ب 5,000. والهنداويات الزوج على 20. على ايش قد؟ احمر، صدق احمر. زوج ب 8,000 دينار. زوج ب 8، بحامر ودارسينيات. انا زوج ب 20,000. زوج على 20,000. هنادي امهات عيون البيض، العدد 3، 3 ب 30. 3 ب 30. ذني البزارق زوج ب 7. زوج على 7,000. عندهم الزوج ب 15، الزوج ب 10، الزوج ب 8، الزوج ب 7، الزوج ب 5، كل من بسعره. محال عبد المهيمن. اليوم تعبنا عمر اخونا الطيب. زوج على 7 ذني، هذني ما صيد. زوج على 7,000. بزرق، شذري، باكستاني، دارسيني، تور رصاصيات، بصافر، بحامر، بيها زبيري. بيها زوج ذني؟ زوج 25. ذني ب 25,000. كمرليات. هاي الطيرة. عاشت ايدك حبيبي، تعبناك. طيرة وفحل زوجات. ايش قد نهايتهن عمر؟ نهايتهن 25,000. نهايتهن 25. رجعهن حبيبي. طيرة وفحل كمرليات. ما شاء الله حلوات. وعندنا ذني اخواننا الاعزاء، بس بحل ذني؟ بس. 49 فحل. العدد 49. وين تطير؟ بالناصرية. طيرا بالناصرية. سعر الزوج 25. زوج على 25,000. بيعة واحدة. بيعة واحدة. العدد 49. حلوات موجهات ذن اخواننا الاعزاء. مكعكلات. حمر مكعكلات. مو حلوين هذا يعني. بس هذا مو حلو. هم حلو خطيه خطيه هم حلو. ما يصير تقول له مو حلو ياهن. والله يعني قصدك مو حلوين هذا. كلهن حلوات ان شاء الله. يلا حبيبي دني. تك على 5 هاي الحمر، الزوج ب10. حمر كمرليات بيهن شعله باسود. تك ب4، تك ب5. تك ب4 وتك ب5 وبخدمه الطيبين. ديك على ايش قد عمر؟ ديك 15. ديك على 15. هذا ديك مضرب بهاراتي. هذا ايضا على 15. هذا ب10. هذا ب10 وهذا 10. هذا ب10، هذا ب15. هذا شلون سعره عمر؟ هذا سعره 20,000. هذا ب20 خشن مضرب بهاراتي. مضرب بهاراتي هذا سعره 20,000. ديك خشن ما شاء الله. شكرا حبيبي عمر، سوينا زحمة عليك. زوج ذني؟ زوج 50,000. زوج على 50,000. هاي الكوكتيلات. كوكتيل الزوج على 50. ذني حبيبي؟ بانجليزي. بانجليزي وبيها جرمو. زوج 35. شني الشكريات؟ زوج على 20. زوج 35. شكري برصاصي. زوج على 35. فغاتي ملكي. زوج 25. زوج على 25 حمام ملكي. ربي يرزقك حبيبي. ورده انت. ورده حبيبي. زوج على 25. والقمري 20,000. زوج على 20. حمام قمري، حمام الكريم. هذني حبيبي زوج ب10. والجاوة جاوة ب30. والفناجز الزوج على 10,000. البنغالي ب10,000 واحد. ذهب انت حبيبي. يعني 0 50 والخضر 25. غنادير الخضر الزوج على 25. 0 على 50. يعني زوج 20,000. زوج على 20. هولنديات امهات عيون الحمر. عاديات زوج 13,000. زوج على 13. طيور حب عاديات. هذا تركيبه. تركيبه زوج 20,000. زوج على 20. شلون اخبارك؟ مرتاح ان شاء الله؟ على ايش قد حبيبي؟ ربي يرزقك حبيبي. هاي الازهار النباتات يم اخواننا الطيبين سامر الجبوري وعبد المهيمن الجبوري. هاي لالنجي هاي. هذا المشتل مال سامر الجبوري. كناري على ايش قد؟ 45 انا مجاسم. هو القفص؟ كناري مع القفص على 45,000. هذا بيش هذا البلبل؟ هذا 100,000 ابو جاسم. هذا سعره 100,000. هو قفصه؟ وبي مجاليه ابو جاسم. 100,000 مع القفص. بلبل الاف وتغريد. وبي مجال عين. وبي مجال مو سعر نهائي. بيه زوج؟ انا ابو جاسم زوج ب5 عين. زوج على 5,000. goldfish. وذني؟ ذني الزوج ب7 عين. ذني الزوج على 7. والاسعار بيها مجال ان شاء الله. واعذرونا على التقصير، اليوم لا سامر ولا عبد المهيمن اثنينهم ما موجودين، ما قصروا الولد هنا ان شاء الله. عمر وشعيب ما قصروا، ربي يحفظهم. السلام عليكم حبيبي، شلون اخبارك؟ صباح الخير العافية اخويا، شلون امورك؟ ايش عندنا؟ انت والمتابعين والمشتركين شلونكم؟ رحمه على والديك. سلام ورحمة الله. ابو جاسم مداوي درجه اولى بالوانه. الزوج على 20,000. الزوج على 20. ويا بنبخ مروس. اتاكد من بيع نثيه وفحل يعني. نثيه وفحل ب 20. يعني النثيه ما ابيع وحدها. يعني هنا اي زوج ب 20. زوج على 20. هاي الهنداويات. اشكاله، اعداد مفتوحة وجو السوق بالوانه الحلوة الجميلة. ابو جاسم حبيبي زواجل. الزوج ب 6000 دينار. زوج على 6 ذني زواجل. هذا ما الصيد قاموا يصيدون هذا. زوج على 5000 هاي تور. هاي تور الزوج على 5000. الزوج على 5000 هاي تور. على شقد؟ ابو جاسم هذا عرض لاخذ زوج 15 لان ماخذين ناس باتن. هنداويات عنده الزوج على 15 وعنده الزوج على 20. حلو عاش تيجل. وذني الزوج 5000 دينار. تور الزوج على 5000. وامر طيره وفحل درجه اولى. طيره مستحجال باو عليه ابو جاسم. نعم. وهذا استحجال مالها. حلو المخاليف. الزوج ب 20. الزوج على 20. هاي الكماليات ذني. العلم. اي 10000 دينار درجه اولى. هم تحاجين. اي عاش ايدك. ذن رافل الاسود. يناتل ب 12000 اسود فرخات. ابو جاسم هنا ارفلي احمر تك 5000 دينار. تك على 5000. هذني حبيب. ابو جاسم ذني طيور على الفوق. هاي الطواير درجه اولى. وهاي الطواير الاخ. هاي خواتها. وهاي الفحوله. هاي الفحل على 15000 بيعه واحدة. على 15 يفتحها ياخذها توقع على الفوق. هاي الفحل طيور بجزء هذا جلده فرخ. ترى بالجسر. حيل عمرها سنة وثلاث شهور، سنة واربع شهور. عسكر نظيف. على 15 يفكوها بسطحها وياخذوها. حلو؟ ابو جاسم حبيبي هاي الفحل على الفرخ. ايش قد العدد مالتها؟ الفحل 40 فحل وطواير 35 طيره. هنا الطواير هنا عازلهن وهنا قفل على 15. ياخذوها سطحها على الفكه. اي قلبي. اكو بني باع علي ابو جاسم. بني الكوبيات الزوج 25 طيره وفحل درجه اولى. او ب 20 احسبنا ب 20 ما يخالف. والمكعكلات الزوج 17 ونص. والهومر تك طيره ب 10000 المعوص طيره هومر. بني طيره وفحل ابو جاسم. هاي الفحل. هاي الفحل. حلم درجه اولى جالهم بعقوبة هاي. خوش فحل 12 فحل و12 طيره. جوا الطواير وهاي طوايرها. هاي الطواير. على ايش قد؟ على 20000 الزوج. على 20 ذني مال بعقوبة. اي حمر مال بعقوبة. هذني يطيرن بجسر دياله ذني، هذني يطيرن بجسر دياله. ذني بجسر دياله جلدات. يعني حلن سطحن ياخذهن. قلنا لكم هاي الفحل وهذني الطواير على 15 درجه اولى الطيور. هذني على 20. شادات ذني. ذني شادات صايرين صيده وحده. نعم. ناصحات درجه اولى. 4 حمر و3 كمرليات. وكل يطلع على فحوله. ان شاء الله. الزوج 15000. الزوج على 15 درجه اولى. 3 كمرليات و4 حمر. على ايش قد قفل؟ 15 نهار. قفل على 15. حاتم الطيب. ابو جاسم اليف طينه. فول يطلع برا تغريد فول وقلاص. 50000 مع القفص. مع القفص ب 50. و100 هلا بالطيبين. تأمر امر انت والمشتركين والمتابعين دللوك. ابو جاسم حبيبي بالنسبة للخلطات مال البلبل ب 2000 دينار. يعني عندي اشكال. المستلزمات كل الحيوان العصفور موجودة عندنا باسعار تنافسية. بالنسبة للبيض ابو جاسم بيض براهمه درجه اولى حتى بقيس. البراهمه ب 2000 والعادي ب 1000 دينار، لان تعرف هسه موسم التكاثر الجو طيب ما يتلف البيض يعني. تحياتنا لك حبيبي اخوي. الله يبارك فيك. راح يجي البراهمات دكتورة درجه اولى العصر. على اتصال؟ اي بس انت زامنت القضية انت وجاي من وقت. على راسي. لو جاي العصر هم كان صورناهن. اخوي دجاجه خشنات درجه اولى. ب 30 بالمجال. ديك مبرب بهاراتي. برا كلش عاشت ايدك، الدجاجة عربية. دجاجه عربية. 30 وبيهم مجال. بيهم مجال. هذا بيش هذا المبرب كوجن؟ عندي ب 10 ديش وعندي ب 8 وعندي ب 15. عاشت ايدك. عندي اشكال. هذا بيش هذا؟ ب 10000. هذا ب 10 وهذا ب 10. اشكال عندي عروض. هذني اللوك هورن. 3 ب 15. ارانب صغار الواحد على 5000. الارنب الصغير الواحد على 5000. وهذا الاسباني هذا ب 15 ديك اسباني. الارنب على 5000، زوج ب 10. نزلهن نزلهن يا خواتهن. عيني حاتم. عندي حسون راكد يدور حسون جنات الحسون يقرا درجه اولى. ليش هذا؟ 40000 فوق وصل. سعر 40000 مع القفص. في مجال. كوكتيل تمثيل عراقي. نعم. بي اليف وبي وحشي. الزوج 45,000. الزوج على 45,000. عراقي مو مستورد. انتاج عراقي. عندي زوجين تركيبات، زوج اسبانجل وزوج هاي، انه قفصين 50,000. 50 مع القفص. بلاش. زوج 4000. زوج على 4000. هاي كتاكيت مفتوحة ابو جاسم. لان هيجي بس العرض كميات مفتوحة، ايش قد تريدون موجود. حبيب قلبي حاتم ابو مصطفى. قلب ابو جاسم، رجعنا لكم عروض العصفور مناسبة. عندنا هنا بالمنطقة مالتنا. حياهم الله. حبيب قلبي ابو عين الحمراء ب 13 ونص. جملة مفرد. جملة مفرد. 11,000. 11,000. رينبو صاف الجناح حاجر 15,000. 15,000. تركيبات 12,000. 12,000. عادي 11,000. 11,000. عادي 11,000. 11,000. حمام ملكي. حمام ملكي ب 23,000. ب 23,000. عندي هاي طيره حمراء ب 20,000. وهاي وحدها ب 20. هاي الغنادير عراقية مو مستورده ب 50,000. 50 الزوج. والجاوه؟ الجاوه ب 24,000. على 24. ذني حبيبي. زوج 15,000. زوج على 15. زوج 20,000. زوج على 20,000. واللي يجي من طرفي انت والمشتركين والمتابعين يدللون. انا صراحة القضية كنا ابو جيت مريض والله الحمد لله. شفاء العاجل. والله سبحانه وتعالى نجانا. امين. الله يبارك فيكم ويبارك في الجميع. فبي خير وتدلل. وتحية خاصة لابو جاسم وهالقناه المعتبرة والمليون. رحم الله والديك ابو مصطفى الطيب. الله يبارك اخوي. الحمد لله. تحياتي لك وللعائله الطيبة. الله يبارك فيكم والمشتركين جميعا. فاضل شلونك حبيبي؟ شلون اخبارك؟ كناري على ايش قد؟ 35. كناري على 35. هو القفص؟ لا وحده هذا. وحده ب 35، هو القفص ب 40. ايه. كناريات فواله، اما اخونا الطيب فاضل. كلها على تقريبا كلها فواله. وذني الحمامات. ذني الزوج على 4. الزوج على 4. هذن اسماك ال gold fish، على ايش قد؟ الزوج على 5. الزوج على 5000. نور صباح الخير والعافية، شلون اخبارك؟ مرتاح ان شاء الله؟ حياك الله عمار، كل شيء موجود ان شاء الله؟ كل شيء موجود. حياك الله حبيبي. كل النوعيات. عنده حبري ازرق، الزوج 50,000. زوج على 50. 40,000. زوج على 40. انتاج عراقي. كله عراقي. قنادير الزوج على 55. حبيبي عمار الكناريات 20,000. النثية على 20 والفحل الفول فوق 50,000 على قرايب سمعوا يا اخي. فحل الفول على 50 مع القفص؟ مع القفص على 50 والنثية على 20. الزوج ب 70 يم عمار ابو نور. الزوج 125 تبزير عراقي. الزوج 125. كوكتيل البينو والدره 125. 125 زوج. دره افريقية. جاوة زوج 25,000. زوج على 25,000. طائر الجاوة بلبلي وابيض. الزوج 25,000 ينزل جامبو سوبر، في سوبر وفي جامبو، في اورنجات. مستويات حلوة. زوج 25 والعادي؟ العادي زوج 10,000. زوج على 10,000. حبيبي عمار. الزوج 25,000. وهذني 25. اي زوج على 25. حمام قمري وحمام ملكي. طيور الحب؟ طيور الحب الزوج 15,000. زوج على 15. وذني اخويا باجر مو زوج 30,000. زوج على 30. هذا حبيب. الزوج 20,000. زوج على 20 ترتيبات. وذني الزوج 15. زوجين ب 25. زوج 15 واذا زوجين على 25 عاديات. هاي طيور الحب. كم عمار ابو نور. زوج على 50. هاي الكوكتيل شجر ورصاصي وشكري. حبيبي عمار. استاذ محمد هذا 15,000 قفص ديكور جراره تنظيف 8,000 على 8. ايه. والكبير 10,000. كبير على 10. وذني هذا ب 20، هذا 25. هاي الاقفاص الزوج ب 40. طبش الزوج على 35. طبشه والدجاج الحبشي الزوج على 35. بيش هذا عمو؟ هذا ب 15. ديك عربي ابيض. سعره 15000. تعال حبيبي رجعه هنا، ورده حبيب قلبي. على ايش قد حبيبي؟ زوج على 25، هنداويات ودماكش. زوج على 25000، هنداويات ودماكش. على ايش قد اخوي؟ زوج على 10000. هذني الزوج على 10000. هذا حبيب هذا على 8، شوية اصغر منه. هذا على 8. وهذا حبيبي زوج ب 10. زوج على 10000. هذا الزوج على 10، هذا على 8. طار السمان زوج على 10000 امايات. طار السمان زوج على 10. الهامسترات الزوج على 30. تدلل انت وابوك حبيبي، منور يا ورده. سلمنا على الوالد. الله يسلمك. هاي الهامسترات الارنب الغيني، وعمار محضر لنا مفاجاة حلوة، قطع ملايه orange. اليفه طينه حبيبي عمار. بيش هاي؟ هاي ب 75، سعرها 75000 نثيه. تدلل عمار حبيبي، تدلل. هاي orange نثيه، قطة orange، ملايه orange. حبيبي عمار زوج 5000. زوج على 5000. اسماك ال gold fish زوج على 5000. حبيبي عمار على ايش قد ذني؟ هذني البيض انباع، تم البيع عليهن. شايف الف خير. الله يسلمك. باقي هذني اليفات زوج ب 100000. راح نتعبك عمار، ما ابي عضه. لا ماكو. عاشت ايدك اخويا. Cockatiel اليف. ذهب حبيبي عمار. هاي المينا، مينا اليفه سوت تنطبق بيش؟ هاي ب 60. 50 على يسمع وياخذ. البلبل على 50، بلبل اليف 75000. هذا ب 75، هذا على 50، وهذا على 50. لا لا هذا ب 75. بيش زوج ذني؟ ذني 25000. ذني ب 25. بيت ذني زوجهن؟ ذني ب 50000. 50. وهاي؟ 20000. هاي ب 20 وذني ب 50. البيض هذا شنو البيض؟ هذا منه مال براهمه ومنه مال عرب. هذا الدجاج اللي هنا عندك بياض. على ايش قد البيضة؟ اكو ب 1000 واكو ب 500. المستلزمات، طعام، يم اخونا الطيب عمار ابو نور، هاي الخلطات. كل شيء موجود استاذ محمد. فواكه، كالسيوم، فيتامين، كل شيء موجود عيوني. استاذ محمد. like واشتراك لا تقصرون يا ابو جاسم.